واش عمرك سولتي راسك علاش كاينين الناس كيوصلوا الاهداف ديالهم بالزربه وانت لا، رغم انكم كديروا نفس الحوايج؟ المشكل ماشي فيك، المشكل في واحد الحاجه سميتها المقاومه. انا شخصيا دزت من نفس هذه المرحله، فاش يلا عرفت الجذب لاول مره ما كنتش فاهمه شنو هي المقاومه ولا كيفاش نتعامل معها، وبالتالي ما كنت كنقدر نجذب حتى حاجه. داكشي علاش في هذا الفيديو غنشرح ليك شنو هي المقاومه وعلاش كتوقع وكيفاش تقدر تقضي عليها. المقاومة ببساطة هي الأفكار والمعتقدات اللي كتعارض داكشي اللي باغي تجذبو. مثلا إلا كنتي حياتك كاملة عايش الفقر وبغيتي تجذب الوفرة المالية، غالبا غتكون عندك مقاومة. فاش كتبدا تقول أنا عايش الوفرة المالية 90% غادي يجيوك أفكار معارضة. ولكن السؤال هو علاش كيجيونا هاد الأفكار ومنين كيجيونا أصلا؟ الجواب بسيط بزاف. العقل ديالك ملي كيتعود على حاجة وحدة، مثلا الفقر، وانت فاش كتبغي تجي تدخل ليه فكره جديده، في هذا المثال هي الوفره الماليه، فاول حاجه كيديرها عقلك هي كيبدا يقاومك وكيبدا يقول لك لا لا لا، انا هادشي ما عارفوش عليك، انا اللي كنعرف عليك هو انت ما عندكش الفلوس. داكشي علاش كيبقى يرجعك ديما لنفس الافكار، حيت هو غير كيبغي يحميك وكيبدا يفكرك بالافكار اللي موالفهم عليك. باختصار هذه هي المقاومه. ودابا السؤال المهم، كيفاش نقضيو عليها؟ الحل بسيط بزاف، ولكن قليل اللي كيطبقوا وقليل اللي عارف الأهمية ديالو. الحل هو التكرار. العقل الباطن كيرفض أي فكرة جديدة، ولكن مع التكرار كيوالفها. إلا بقيتي كل نهار كتقول أنا مرتاح ماديا، أنا كنعيش الوفرة، فغيجي واحد الوقت في العقل ديالك ما غيبقاش عنده اختيار من غير أنه يقبلها. ومع الوقت الفكرة القديمة كتموت والفكرة الجديدة كتولي هي الفكرة المسيطرة في عقلك، ومن هنا كتولي معتقد ومن بعد واقع. داكشي علاش ما تحبسوش، عارفه بلي عقلكم غادي يهاجمكم وغادي يبقى يتضارب معاكم، ولكن التكرار والاستمراريه كيقضيو على المقاومه وكيخليوكم توصلوا للهدف ديالكم.